السلام عليكم، مرحبا بكم معنا في انفورماتيك جينيرال الدرس الرابع. غادي نشوفوا اول حاجه كيفاش نحيد واحد الفيشي اسبيون كاين عندنا في السيستم تاعنا. فيشي اسبيون يعني كاسبيوني تاع التجسس دايراتو مايكروسوفت. اذا باش كتشوف كاع شنو كيكون عندك في البيسي، اذا حنا نحيدوه. نجي هنايا ديماري، نجي لغوشيرش سي، نطابي سي او اي بي، تلقى هنا هاد موديفي، كليكي عليها طلع لي لا فينيتر نتاع بروغرام d'amélioration de l'expérience utilisateur. اذا هنايا كيقول لك وي جو فو بارتيسيبي او بروغرام. اذا ما حد انت عندك وي يعني كتخليهم انهم يقدو يشوفوا لك دائما راهم معاك اجور، ويقدو يشوفوا شنو كدير. اذا من الاحسن نديرو نو جو با بارتيسيبي، دير انغيستري لي موديفيكاسيون. فوالا، اذا فاسيل انك باش تحيد لي فيشي ديسبيوناج. هذا كاين ان اوتر فيشي مي هذه غير واحد الطريقه باش نحيدو داك البلوكاج او داك ليسبيون نتاع مايكروسوفت. اوكي، الحاجه الثانيه اللي غادي نشوفو في هاد الدرس الثاني، غادي نشوفو كيفاش نيطويو لو بيسي نتاعنا الا كان ثقيل. غادي نحتاجو واحد لو بتي لوجيسيال اللي هو سي سي كلينر. نمشيو للنافيغاتور ديالنا. نافيغاتور على حساب شنو كتستعمل، اوبيرا ولا انترنت اكسبلورر ولا موزيلا. اذا انا كنستعمل موزيلا، غادي نمشي نكتب سي سي كلينر. هذا هو عطاني سي سي كلينر. فوالا، سي سي كلينر سي لوجيسيال غراتوي. اذا احسن تيليشارجيه كومون سا مارش، كليكي عليه. فوالا، اذا هو عطاني هنا نتيليشارجيه. فوالا، هو بدا التيليشارجمون ديالو في 3 ميغا 3 ميغا 965. اوكي، اذا هو كمل التيليشارجمون. غادي نمشي نانستالي لوجيسيال اللي تيليشارجيتو. اوكي، اذا الا كنت تيليشارجيتو غادي يقولك فين تحط لوجيسيال. اذا انا كنستعمل واحد لوجيسيال كيسابيل انترنت داونلود ماناجر. اذا فوالا، هذا هو لوجيسيال اللي تيليشارجيتو، سي سي كلينر. ندير عليه دو كليك، انستاليه. وي انا كيت انستالا انجليش، ندير فرونسي، نيكست. اذا كي انستالي عادي، سويفون، انستالي. غادي يكمل انستالاسيون. فوالا، لونسي، voir les noms de version. اوكي، فيرمي. فوالا، كوموندي، ندير نو. اوكي، دابا من انستالا كيعطيك واحد هاد ليكون هادي، هذا لونفيشي تاع الانستالاسيون. هاد ليكون غادي نكليكي عليها، كليك كطلع هاد لي فينيتر هادي. عندي هنا نيطويي ويندوز ابليكاسيون. اذا ويندوز كيكون كوشي كلشي هادو لي كازا كوشي. ندير اناليزي، غادي تفوت لاناليز كندير وي. اذا راني حل في الموزيلا، فيرميها. اذا فوالا، هو كي اناليزي، هو تلقى عندي لي زيرور اللي تلقاهم. اذا ندير اناليز، ندير نيطويي دابا، ندير اوكي. غادي نيطويي لي فيشي اللي عندي، لي كوكيز، لي ستوريك، لي فيشي اللي زايدين، لي زيرور، المهم دوك الحوايج اللي غير زايدين عندي ما نحتاجهمش. اذا هو غادي يسوبريميهم، لي فيشي طومبورير، لي فيشي ريسون، كاع داكشي اللي ما محتاجوش. فوالا، نتسناه يكمل لو نيطوياج. ابري ايضا كاين ابليكاسيون غير ويندوز، فوالا 41 كيقبض شويه الوقت شي مره باش ينيطويي على حساب شحال عندك تاع لي زيرور. ولا نعاود نكليكي نيطويي. اوكي، حتى ما تبقى حتى ايرور. اوكي، فوالا، نكليكي على ابليكاسيون اوسي. فوالا، ندير اناليزي. فوالا، نيطويي، غادي يكمل لو نيطوياج. فوالا، ابخي ندير لو ريجيستر. نجي هنايا ريجيستر، نيطوي ريجيستر وشاشي لي زيرور. عندي لي زيرور في الريجيستر. فوالا، كيبقى على حساب شحال عندك نتاع لي سباس في الديسك دور، شحال عندك تاع لي زيرور. شي مرة كيتعطل شوية، شي مرة ما كانوش عندك لي زيرور بزاف، ولا كان عاد كي فورماتيت ما غاديش يقبض لك بزاف الوقت. انا اكثر كنديرها غير من نشوف البيسي ديالي بدا يتقال، كندير هاد اللوجيسيال وكندير له نيطواياج. بيان سور كاين بزاف تاع لي لوجيسيال
بحال توناب utilitaire كاين امبام كاين بزاف كومبو فيكس مي هذا لوجيسيال سامبل فاسيل يحيد ينيطوي الروجيستر يحيد لي زيرور بيان سور كاين يطوي لك ديسك دور بالحوايج اللي زايدين كوم لي فيشي ريسون لي ستوريك و لي زيرور اوكي هو لقى لي زيرور ندير كوريجي وي ديزولي كوريجي قالك واش تفكر نقول نو فوالا كوريجي تو لي زيرور اذا 27/27 فيرمي ابخي كاين عطاك هنايا لوتي تاع باش ديزانستالي الا كان عندك شي بروغرام بغيت ديزانستاليهم ومادام ما غاديش نستعملوهم غادي نشوفوها في سو ويندوز فوالا نيطويت لو بيسي نتاعي بواحد الطريقه اللي فاسيل وواحد الوقت اللي ما خداش مني الوقت بزاف اوكي اذا شفنا انه عطاك ان لو شوفش انك ديزانستالي ان بروغرام مي بريفيري نمشي ديماري بانو دو كونفيغوراسيون ونحيد نمشي هنايا لو بوطون توجور عندي هاد لو بوطون هذا بروغرام نمشي ديزانستالي ان بروغرام هنا اذا كنتلاقى ديزانستالي ان بروغرام فوالا كيعطيني لي البروغرام اللي مأصلين عندي فوالا الا بغيت نديزانستالي شي بروغرام راه عندي ديجا وبغيت نديزانستاليه اذا كنشوف البروغرام اللي راه عندي باغي نديزانستاليه كندير ليه بوطون دروا دوكا ندير له ديزانستالي اذا غادي نختار شي بروغرام باغ اكزومبل هذا ديزانستالي سويفون ديزانستالي اذا فوالا هو كي ديزانستاليه وي فوالا نديرو فيت الكمبيوتر فوالا وي اذا كنقرا حد شي مره كيعطيك واحد لا فيناتر نتاع روديماري انا ما بغيتش نكليكي عليها اوكي فيرمي فوالا هو ديزانستال اذا ساهل انك دير بوطون دروا ديزانستالي ساهل انك ديزانستالي ان بروغرام من البيسي نتاعك اذا هذا كان واحد تي كور على نيطواياج نشوفوا ايضا عندنا في ديماري بانون دو كونفيغوراسيون نتعرفوا شويه على شنو عندنا هنايا باغ اكزومبل شفنا ديزانستالاسيون تلقى عندك هنايا بزاف حوايج اللي كل مره غادي نبقى نشوفوا حاجه بهاد اللي عندنا هنايا عندنا باغ اكزومبل كنا شفنا هاد لوغلوج ولونغ شنو شفنا نتاع لوتيليزاتور عندنا نتاع سيستم سيستم سيكوريتي عندنا نتاع البارفو عندنا هادو كان باغ اكزومبل هاد السيستم سيكوريتي عندنا كاين السيستم ديكسبلوطاسيون اللي كيدير ميزاجور يعني كيبقى يديرها اوتوماتيكمون بوحدو الوغ خصنا نريضوها باش ما يتقلش عليك شي مره تكون خدام يبقى يعطيك لي ميزاجور ولا ما كانش عندك واحد السيستم ديكسبلوطاسيون اللي اكتيفي غادي يتقل عليك الوغ كنجيو بانون كونفيغوراسيون سيستم سيكوريتي وكنمشيو اكتيفي و ديزاكتيفي لي ميزاجور اوتوماتيك كليكيو عليها فوالا انني داير نو جامي ريشيرشي لي ميزاجور نتوما تلقاو عندكم هكا جو كرو انستالي لي ميزاجور اوتوماتيك ريكوموندي اذا كليكي هنايا وندير نو جامي ريشيرشي دي ميزاجور نو ريكوموندي الا بغيت دير ميزاجور ديرها مانيوال اذا هكا باش ما يبقاش يتقلك البيسي ديالك ابخي دير اوكي اي فوالا جي ديزاكتيفي الابدات او ميزاجور نتاعي هنا عندك لو بارفو فيريفي بارفو اوتوريزي هادو ان شاء الله غادي نشوفوهم على حساب نكونوا انستاليو شي بروغرام ولا ان شاء الله غادي نشوفوا كيفاش نتعاملوا مع بارفو اذا نحاولوا كل مره ان شاء الله نشوفوا شي نشوفوا ونتعاملوا مع البانو دو كونفيغوراسيون اذا نتمنى انه يكون نال الاعجاب ديالكم من الدرس تلقاو في الدرس الجاي ان شاء الله السلام عليكم.